يلا المتهم الاول، بغيت نقول لكم المرشح الاول يدخل يدوز الامتحان الشفوي. الصاد دعي مع خوك يدوز الامتحان الشفوي بخير وعلى خير. لا لا ما تخاف والو، ان شاء الله ربي غادي ييسر لك الامور وبالرجوله بالتالي. جي عندي هنايا وقول لي الاسئلة اللي يسولوك باش نوجد، راك عارف. لا صافي كون هاني، نعطيك كلشي، كون هاني، ادعي معايا. تفضل ولدي تفضل. السؤال الاول، من هو مكتشف امريكا؟ كريستوف كولومبوس. تبارك الله عليك، مثقف. السؤال الثاني، شحال من عام هادي باش تاسست امريكا؟ 500 سنة. راسك عامر تبارك الله. السؤال الاخير، واش الفضائيين كاينين؟ هو الصراحة ممكن، ولكن راه ما كاينش شي دليل. تبارك الله عليك يا ولدي، الثقافة ما عندك نقية. الله يخليك تفضل تسنى برا، ومنين تكون خارج عيط لينا معاك المرشح الثاني. الحمد لله كلشي داز بخير وعلى خير، وما كاينش كيصحاب ليا الامتحان غيكون ساهل لهاد الدرجة. غنبدا الصاد كي داز داكشي، انا تحضر معايا عقلك وعقل على ثلاثة الحوايج. كريستوف كولومبوس 500 عام، والصراحة ممكن، ولكن ما كاينش شي دليل. اللهم عسر ولا تيسر. تفضل ولدي، مرحبا بك، تفضل تفضل. الله يحفظك عشيري، ابد لك الله يحفظك استاذ ديالنا. قبل ما نبداو الله يخليك شرفني بالاسم ديالك. سهلة، قيد عندك يا استاذ، كريستوف كولومبوس. قول لي سي كريستوف شحال عندك من عام؟ قيد عندك يا استاذ واحد 500 سنة. سي كريستوف واش انت يلاه هربان من 36 ولا كيفاش؟ واش غادي نقول لك يا استاذ؟ بصراحة ممكن، ولكن راه ما كاينش دليل.